السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتكلم عن هذا اللابتوب من لينوفو موتوريلا. اللابتوب هذا اسمه راح يطلع لكم ان شاء الله في الشاشة، ونبدأ ان شاء الله بمراجعته. اللابتوب هذا صناعته من بلاستيك، مصنوع من بلاستيك من تحت ومن فوق كله بلاستيك. نجي نفتح الشاشة، طبعا ما يفتح بيد واحدة، لازم تمسك اللابتوب من تحت وترفعه بيدك. اللابتوب الشاشة اللي موجودة فيه فول HD IPS، تقريبا نفس اللابتوبات اللي سويت لهم مراجعة اللي هو الاسوس والHP، راح احط لكم ان شاء الله رابطهم في الاعلى. النسخة هذه من اللابتوب اخذتها من جرير، المعالج i5 مع MX250. النسخة هذه قيمتها ب2408 ريال، طبعا بعد الخصم، ما ادري الحين اذا رجعوا سعر الاصلي ولا لا. في نسخة ثانية غير هذه اللي هو i7، الحجم 512 جيجا بايت. الكيبورد ممتاز في الضغطات، لكن مشكلته الوحيدة انه ما في اضاءة في الكيبورد. ولاحظت بعد البيج اب بيج داون مش مفصولين، يعني حاطينهم مع بعض، ما ادري ليش. لكن موجود عندك الارقام لحالهم، مش مكتظين في ال 14 انش. الماوس باد برضو مكانه ما ادري ليش حاطينه على الجنب، احس تحطه في النص افضل، بس يمكن هنا تحته في اشياء عشان كذا هم خلوه على الجنب. بالنسبه لسماعات اللابتوب هذا اشوف انها متوسطه، مو بقويه نفس الاتش بي ولا بضعيفه نفس الاسوس، في الوسط. والسبب شوف هنا السماعات تجيك على جنب، انا فتحت طبعا الجهاز. السماعات تجيك على الجنب، ما هي تحت عشان تغطي الصوت، ولا هي فوق عشان يطلع الصوت قوي، يعني وسط. وتسمعون الصوت الحين، ولا قدرت اروح لدي، انا مسكر كان. شوفوا الصوت هنا ما شاء الله ممتاز، بس الاتش بي يعني اقوى منه، بس افضل من اسوس بمراحل كبيره. هذا الصوت عندكم. المداخل في هذا الجهاز عندك هنا الاس دي كارد واليو اس بي تايب اي، اثنين عندك هنا، وعندك في الجهة الثانية الباور والاتش دي ام اي والتايب سي يو اس بي، وعندك اخر شيء اللي هو الاي او اكس حق السماعات. هذا مداخل الموجودة، المنافذ الموجودة في اللابتوب. اللابتوب هذا من الداخل، طبعا طريقة فتحه تحتاج انك تفتح 10 براغي عشان تفتحه. طريقة فتحه تحتاج الى سكروب، الشكل حقه يجيك زي النجمة علشان تفتحه، اسمه T5. تروح المحلات اسألهم عن T5 راح يعطونك اياه. الشكل يجيك زي النجمة عشان تفتحه. هذا مشكلة اللابتوب هذا، مو بالسكروب العادي المربع، لا، تحتاج الى السكروب T5 عشان تفتح البراغي الموجودة فيه. وهذا السكروب الوحيد اللي ما يطلع، يعني تفتحه بس يبقى موجود هنا. يعني الحين برفعه يبقى موجود هنا، ما يطلع. نجي من الداخل، عندك الهارد ديسك، ال HDD 1 تيرا بايت، عندك ال M.2 تقدر تغيرها، يعني عندك اثنين الحين تقدر تغيرهم. M.2 هذا 256 جيجا بايت SSD. عندك الرام، عشان تغيره لازم تفتحها، بس ترفعها. هنا موجود، هنا يعني استغربت شوي، بس مكتوب هنا 4 جيجا بايت، ما ادري اذا تشوفونها ولا بالمقلوب الحين تشوفونها، لكن هذه موجودة 4 جيجا بايت. الجهاز هذا فيه 8 جيجا بايت مش 4، في 4 جيجا بايت داخل المذر بورد، يعني ملحمة داخلها، والثاني اللي هو الخارجي 4 جيجا بايت خارجية، فتجمعهم يصير 8 جيجا بايت. تقدر يعني تغير الأربعة، تحط 8 ويصير المجموع 12 جيجا بايت. هذا بالنسبة للرام. وعندك المراوح ما شاء الله كبيرة، وجربتها في الأداء، يعني على أعلى شيء صوتها مرة خفيف، يعني لازم تحط اذنك قريب منه عشان تسمع الصوت. وهذا البطارية، وعندك السماعات زي ما قلنا على الجنب، واحدة هنا
والثانية على اليسار. يعني اللي تقدر تغيره عندك 3 أشياء اللي هم الرام والهارد ديسك 2.5 انش او 2.5 انش تقدر تغير، تقدر تحط فيه اس اس دي بداله. وعندك تقدر تغير الام دوت 2 الاس اس دي. في شيء بعد رابع تقدر تغيره اللي هو الواي فاي. كارت الواي فاي تقدر تغيره الى واي فاي 6 لان هذا واي فاي 5. وبس هذا من داخل الجهاز. هذه جودة الكاميرا، اشوفها ما شاء الله واضحة احسن من الاسوس والاتش بي، لكن الصوت احس فيه وشوشة من الخلف، ما تسمعونها ولا لا؟ اوكي، هذا رأيي في الكاميرا وجودة الميكروفون. الكاميرا هنا فيها ميزة ان تقدر تسكرها بقفل هاردوير، يعني بقفل من نفس الشاشة، بس الفها هنا يطلع لون احمر يبين لك انه قفلت الكاميرا. ما يعني حتى وتشغل الكاميرا الان نروح نشغل برنامج الكاميرا يطلع لك اللون الاحمر لان هذا اللي مسكر، بس لما افتحه راح تشتغل الكاميرا. اللابتوب هذا مناسب نفس الاتش بي نفس الاسوس، مناسب للاستخدام المتوسط. يعني تصفح انترنت اللي هو وورد، استخدام الوورد، مايكروسوفت اوفيس. الالعاب تقدر تستخدم هذا الالعاب لكن على 720 و30 هرتز تقريبا 30 اف بي اس راح تجيك في الالعاب. جربت ايبكس، جربت لعبة اوري اللي قاعد العبها حاليا، كلهم شغالين ممتاز. حتى اوري جابت لي 60 فريم على 720، فيعني يمديك تلعب، بس لازم تقلل الاعدادات على اقل شيء ويمديك تلعب في هذا الجهاز. شباب قبل ما اخلص المراجعة في مشكلة لللابتوب ما ادري ليش. لما يشتغل الحين بس اضربه من تحت، شوف كيف الحين تبع طلعت العلامات من فوق، فالحين بروح جرير بشوف ايش المشكلة. بس اذا ضربته من تحت يطفي مرة واحدة. شوف الحين طفى، ما ضغطت اي شيء من هنا فجأة طفى. ما ادري هذه المشكلة هذا من عندي بس ولا لا. الحين بروح لجرير وبشوف ايش المشكلة. بعد ما رحت جرير صراحة يعني كان استلامهم للطلب ممتاز جدا. اعطيتهم الجهاز، وريتهم المشكلة، قالوا اصلا هذا شيء غريب، رجعوا لي المبلغ اللي دفعته. فاتوقع ان هذا عطل فني في الجهاز، عطل مصنعي، الله اعلم. لكن كلمت واحد من اخوياي برضو شرى نفس الجهاز لكن الاي 7 نسخة اي 7 ولا حصلت له هذه المشكلة. اتوقع اللي عندي كان فيه مشكلة في عطل فني او عطل مصنعي من المصنع. بس حبيت انا انوهكم عن تجربتي مع هذا اللابتوب. وبس هذا هو الجهاز. شكرا لكم على المتابعة، يعطيكم العافية. ان شاء الله عجبكم الفيديو، واذا ما عجبكم حطوا ديسلايك، اذا عجبكم حطوا لايك، وشكرا لكم متابعة ومع السلامة.